انت وانا يا ليت عنا. كل ما اجتمع انت جودي فصلي الياسمين. انت وانا يا ليت عنا ما بأسأل إذا ما خلصناها. ها؟ أكيد بتخلصها. خلصت بلا عندك. ما حدا سأل. اللي خلص بسرعة. وما يكون عنا كهرباء ولا جو ونعيش ما نعرف عنها. طيب عذبنا. باي باي. بضلوا حبيب بناء. حبيب بضلوا بناء. حبيب بضل بناء. حبيب حسنة عم تزعجني. كثير حبيب إزعاج. مين؟ شو هو؟ بسألك شو بتسمع طرب أستاذ؟ لا. لا. عن جد؟ بتسمع هيفا؟ شو بتسمع music؟ خليك يا عقلي عم نسجل. خليني معاك.